السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم غادي نديرو الروز ب les boulettes تاع الكفتة، طريقه اقتصادية، مكونات بسيطة، توجد في وقت سريع. voilà كيما راكم تشوفوا، يجي شباب que ce soit في النظرة ولا في البنه. اذا انا هنا غادي نعطيكم الطريقة la base، وانتم تقدروا تزيدوا وتنقصوا المكونات على حساب الاذواق تاعكم وعلى حساب واش كاين متوفر في البيت عندكم bien sûr. donc الحاجة الاولى اللي غادي نبدا بها الروز، نغسله غاية حتى الماء تاعه يصفى. voilà ندير الماء يغلي اللي غادي يطيب فيه الروز، الروز غادي يطيب وحده. ندير فيه فلفل كحل، سكنجبير، فلفل احمر، كركم، زوج سنينات تاع توم يكونوا شوية صغار، وورق الغار، الرند، والملح. هاد التوابل باش ينكهولي الروز، الروز ما يجيناش صامت. نمر مباشرة نروح نوجد les boulettes تاع الكفتة تاع الدجاج تاعي. هنا عندنا كفته تاع الدجاج، نديرو فيها سكنجبير، فلفل كحل، كركم، فلفل احمر، الثوم مبشور، قليل من الطماطم المصبره، مارغرين وملح. يعني ندير فيها تقريبا نفس المكونات اللي درتهم في الماء تاع اللي يطيب فيه الروز. نروح نشكل les boulettes، voilà هكا des boulettes شوية صغار، ونحطهم يطيبوا في الزيت. هنا غادي غير ديروهم في شوية تاع الزيت حامي يطيبوا، parce que الدجاج يطيب ليه ليه. voilà يحمروا، نقلعهم، وفي نفس الزيت نروح نطيب la sauce tomate تاعي، نخليها نص طياب ونجي نرمي فيها هادوك les boulettes ونطفي عليها، يعني تغلي غير غالية ونطفي عليها. voilà بهذا الوقت يكون الروز تاعكم ça y est وجد، ما تخلوش حتى يتعجن. نقلعه نصفيه من الماء اللي طاب فيه. نجمو تحكموا شوية من هذاك الماء اللي طاب فيه، تزيدوه مع la sauce tomate تاعكم. نزيد معاه شوية la sauce tomate هو ثاني، وشوية تاع مارغرين، ونخلط هكا يجيني منكه plus. و voilà ال plat تاعكم راه واجد، سريع اقتصادي، مكونات بسيطة متواجدة في كل بيت. voilà بالصحة والراحة، مع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله.